ال buzz. في ال buzz اليوم باش نحكيو على كافون اللي قال ماكم عملتوا عليا حمله، قال شنو ما عجبكمش اللي اني نعلم في الصغار في المدارس. هاني باش نرجع بكم توا l'interview، جابوا معاه فوزي بن قمره يعلم فيه في الانشاد الديني. حجازي برا حجاز، شوف حاجة كي انا معاك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. عاودوا رايك هاو. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اما مش حرام هالصويت كنت مخبيها علينا في شق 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 وترد باقة طق؟ لا بصراحة اكتشاف انت في الانشاد يا راجل، راك طلعت. الصلاة والسلام عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. طويلة هذه يا أخي. سيدي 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 طويل عليا هذيا، قصر لي منها شوية. هيا بركة كافون، هيا قولها ويزي بلاد ليل. ميسالش يا فوزي ميسالش، اقسمها له خيك صغير مازال يتعلم. الصلاة والسلام عليك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الله الله، عظمة على عظمة يا ست. شنو هالصويت وشنو هالأداء؟ عليه هكا بجاه ربي، عليه شو عملنا لكم؟ ناقصين احنا بربي. بارك الله فيك، عمل مجهود. بسم الله ما شاء الله عليك. يهبل. اي يهبل. وفاقد شيء لا يعطينا. لا لا مش فاقد حتى شيء، لا بالعكس. باهي. كيرك من فوزي بن قمره هكا استرها بالتصفيق وكها، والمنشط قال لهم بارك الله فيه عمل مجهود. اما كانك من كافون قالها وما حشمش بروحه. وفاقد شيء لا يعطينا. لا لا مش فاقد حتى شيء، لا بالعكس. ها هو قال لك الحقيقة يا تجي من افواه الاطفال ولا من افواه المجانين، وانت سيدي خويا اختار وين تحب تكلاسي روحك. نتعداو توا l'émission جديدة قاعدة تتعدى على ام تونيزيا، تي هيك هي اللي كانت في الايام قناة المتوسط، اما هيك توا ماهيش مشلقه وكهو. قال لك البرنامج هذا جديد اسمه MTMT. اش معناها؟ معناها منا تكوي ومنا تشويش باش تطلع معناها. ايوا هو تيسير لك سوري، فسرنا تراه تيسير شنو هي الحكاية؟ برنامج منا تكوي ومنا تشوي، برنامج تاع كوجينه، انتم تعرفوا وين تراوني، تراو التطيب والكوجينه والدمق وحاسيلو. تي نعرفوا انت عادة تبارك الله عليك بصحتك، وين نراوك نراو الدمق والماكله من غير ما تقول. اي اليوم ما جيتش وحدي، جبت معايا طفله رشيقه وانيقه وتحاسيلو كليو فيه بالايقه الكل. اما راهو فما حاجة spéciale لازمكم تعرفوا الحقيقة. راه متاكدة سيرين سيرين مزوز صفقة عليها. ميرسي. سيرين متأكدة اللي باش تقدم برنامج نتاع طبخ؟ بالطبيعة متأكدة، من شنو؟ sûr باش تقدم معناتها معايا؟ في forme على الآخر، عندي شهرين كاملين قتلت روحي بالريجيم، d'ailleurs تفرج مش كيف برشا عباد. اي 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 عطاتها له بين النواظر. فسر ال concept للعباد. هاي هاكا الكاميرا وغزلها غادي. لا هيك en fait برنامجنا اليوم برنامج كوجينا. vraiment زدنا برشا معلومات. طيب المخرج هكا تلمو حكيت لك حاجات عندك ما تقص وتركب وتعمل، يا تتكلم معناتها قدم concept. اي نسيت مازال عندي ما نقول خاطر. اي vas-y. هاي ونحب نقول لكم كيما تعرفوا الوساده تغلب الولاده. ليه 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 هايلة هذه سيرين، هايلة هايلة باش تنجح لك برشا البرنامج. ما هذا يا الهي ما هذا، كانوا بالحق راهي فضيحة، وكانكم تمثلوا راكم ماستين لاستين. ال buzz.